كيفاش تقاد ال vision board ديالك باسهل طريقه ممكنه، وتقريبا ما كاملش 5 دقائق غادي تقاد ال vision board ديالك. ناضيه هي هذيك، مزيانه. الاهداف اللي حققتي في الماضي ديالك، والاهداف اللي خدام عليهم في الحاضر، والاهداف اللي غتخدم عليهم في المستقبل، يعني 5 سنين الفوق. المهم، في هذا الفيديو هذا خليك معايا حتى الاخر، راه غادي نشرح لك كيفاش تقاد هذا ال vision board ديالك، و soit تخليها في البيرو او لا تخرجها تصويره او لا تخرجهم كاملين كل تصويره بوحدها وتحطهم في واحد الكادر اللي يبقاو في بيتك، كل صباح تصبح عليهم، كل ما تبغي تنعس كتنعس عليهم. فخليك معايا حتى الاخر، غادي نشرح لك كيفاش تقاد هاد ال vision board. اول حاجة كما كتشوفوا هي فوتوبيا، اللي هي موقع فابور 100%، بحال فوتوشوب تقريبا غير هو فابور. اول حاجة ملي كتدخل كدير الكادر ديال ال PC ديالك، كتشوف ال PC ديالك شحال فيه في الطول وفي العرض، وكتجي في ال file. فاش كتجي في الاول مثلا نديرو new، هنايا كتكتب الطول والعرض ديال ال PC ديالك ديال l'écran، وكنجيو كنديرو واحد جوج مربعات. تاكد من انك داير الكحل ولا اللون اللي بغيتي، ما كاينش مشكل. وكدير بحال هكا وكدير alt، بعدا نزومي هو الاول، كدير alt وكتزومي بالماوس وكتعاود تورك على alt وكتورك على هذه في نفس الوقت وكتهبطها باش كتكوبا. voilà، بحال هكا. ملي غادي تقادها العبار، يعني قد هنا قد هنا قد هنا، ديك الساعة كتجي الخطوة الثانية اللي هي كنبداو نحطو التصاور ونكتبوا عليهم. المهم، انا ما غاديش نقاد العبار هو هذاك، لانني كنشرح ليك، انت اللي خصك تقاد العبار تجيبو ناضي. وثاني حاجة كنديرو هي انك كتبدا تحط تصاور شنو هما الاهداف اللي كانوا عندك في الماضي وحققتيهم. ماشي بالضروري يكون هدف كبير، يعني حطيتي هدف ولا كنتي كتحلم بواحد الحاجة وشريتيها. مثلا كنتي كتحلم شي نهار تشري ايفون مثلا، شري شي ايفون، الهدف ديالك حققتيه. غتجي غتحط هنايا الايفون اللي شريتي، سواء كان زعما واخا يكون ايفون 4، كنتي كتحلم بايفون 4 وخديتيه، راه كيتعتبر حتى هو هدف كنتي كتحلم به وحققتيه، فغادي تجي تحطو هنايا. كنتي كتحلم تمشي لشي مدينة ومشيتي ليها، حتى هو كيتعتبر هدف حققتيه، حتى هو تحطو هنايا. ديك الدراري كنقول لكم، يعني هدف بسيط حققتيه راه حتى هو كيتعتبر هدف وخدمتي عليه وحلمتي به وحققتيه. يعني ماشي بالضروري تدير الحديدة الواعره ديالك عاد باش تحطها في ال vision board، ماشي ضروري. اي حاجة حققتيها، حلمتي بها او كان هدف ديالك وحققتيه، فحطو هنايا، ما كاينش مشكل. بالنسبة لي انا درت خمسه الاهداف اللي كندير في كل وحده، فغادي تحط خمسة الاهداف ديالك حققتيهم، غادي تحطهم هنايا. ومن بعدها كتجي الحاضر، شنو هما الحوايج اللي خدام عليهم في هذا العام او لا. المهم، انا كنخدم بالعام، يعني ملي كنقول الحاضر يعني راه خدام عليها في هذا العام هذا، يعني من 2000، من البداية ديال 2024 حتى الاخر ديال لهذا العام اللي هو 2024 نيت. فكتجي كتحط خمسة الاهداف او لا ستة ولا زعما الاهداف ديالك. فكاينين بزاف ديال الدراري كيقول لك حط اهداف ديال 3 شهور، انا كندير ديال العام. تقدر انت دير ديال 3 شهور الا بغيتي، زعما ما كاينش مشكل، انا كنخدم على حساب العام. فغادي تجي وغادي تحط الاهداف ديالك هنايا. الا شفتوا، بالنسبة للاهداف ديالي انايا عندي اول حاجة كما كتشوفوا هي خدام في ال e-commerce، وبغيت les orders يبداو يجيوني كل نهار. كل نهار خصني نسمع ديك تشاتشين ديال يوكان، خصني كل نهار نبقى نسمعها. وكما كتشوفوا هاد راه screen ديال تليفوني، يعني انا راه déjà خدام ال e-commerce، خدام في الخليج، ما مبازيش على دولة وحده، كنخدم في السعوديه، قطر، عمان، فهمتي. ال produit يبان ليا خدام في ديك الدوله، صافي كنهزو كنبدا خدام عليه. وكما كتشوفوا، الهدف الثاني ديالي اللي هو هادي كتموتيفيني ديال بصح نوض نخدم، هو واحد هدف من الاهداف ديالي وخدام عليه وباقي زعما كنوض كل نهار وكنخدم على des produits جداد. وثاني هدف كيما شفتوا راه هو اللي كيموتيفيني ديال بصح وكيخليني ندير فيديوهات، اللي هو نعلم الناس كيفاش يدخلوا فلوس من الاونلاين وباسهل طريقه ممكنه. فهذا الهدف راني خدام عليه حاليا وكنوريكم كيفاش تدخلوا فلوس اونلاين، وراه عندي بزاف ديال الفيديوهات اللي كنشرح لك كيفاش تبدا تدخل فلوس بلا راس المال بلا شي لعبه. يدخل la chaîne ديالي وراه غادي يبانوا لك فيديوهات اللي شارح فيهم من الاول حتى الاخر كيفاش تبدا دير فلوس اونلاين. وكما كتشوفوا عندي واحد الهدف، هذا الصراحة ما بغيتش نبارطاجي معكم، اللي هو واحد الرقم X بغيت نحققه في هذا العام هذا. كما كتشوفوا هي باغي نصيفط امي الحج. في هذا العام هذا ان شاء الله الا كتاب. وخامس حاجة كما كتشوفوا هي نولي نهضر بالسبليونيه، لانني عايش في السبليون. فهذا الهدف راني خدام عليه في هذا العام. فغادي تمشيو بحال هكا. علاش وريتكم vision board ديالي؟ باش تانسبيرو منها وتحاولوا ديروا شي حاجة اللي بحالها ولا قريبه لها. شوف انا الاهداف اللي داير وحاول دير شي حاجه، فهمتي، بحالها ولا قريبه لها. ولا شوف حتى الا ما كانش عندك اهداف، اتريح في الدار وتشد ليه شي كويس ديال اتاي ولا قهوة ولا اللي كاين، وغادي تشد واحد ورقة وستيلو وغتقول انا شنو بغيت، شنو بغيت في هذا العام، شنو بغيت في هاد 10 سنين، اشنو درت في حياتي، اشنو باغي ندير. المهم اجلس انت وراسك وغادي تعرف راسك شنو باغي دير. من موراها نيشان كيجيك الاهداف الكبيره، ماشي كبيرة كبيره، المهم كبيرة زعما ديال 5 سنين الفوق. كما كتشوفوا عندي واحد الحديدة هنايا Audi RS Q8، هذه حتى هي نقدروا نقولوا هدف ديالي من هنا ل10 سنين الجايه، باغي نشري هاد الحديده. وخامس هدف كما كتشوفوا هنايا كاينه برازيل، ولكن ما تسوقوش البرازيل. انا بانت لي الطياره، بانت لي خريطه، صافي حطيتها باش كتفكرني شنو هو هذا الهدف. هذا الهدف هذا هو باغي نبدا نسافر، يعني نسافر الدول، بزاف ديال الدول في العالم. هادو اهداف ديال المستقبل. فدابا اجي نوريكم كيفاش تقدروا تحطوهم. صافي ديروا بحالي، كتجي لجوجل وكتكتب مثلا السفر. اش كيسميو السفر ب l'anglais؟ السفر ب l'anglais، المهم ما عرفتش شنو هو السفر ب l'anglais، كتبوه viajar وكتمشي للتصاور وكتشوفوا. كما كتشوفوا راه طلعت لي الاولى شي بحال هكا. كطلع لك التصويره وكتهزها بحال هكا وكتمشي الفوتوبيا وكتحطها وكتبدا تنقص منها هكا. الا بانت لك عامرة الكادر، كتجي لهذا المربع هذا وكتختار مثلا داكشي اللي بغيتي بحال هكا وكتجي هنا وكتقسم. ملي كتجي هنا كتجمع الكادر، صافي، وكتبدا تلعب بها بحال هكا. وكتجي عاوتاني قلب على الهدف الثاني وانت غادي حتى توصل لخمسة ولا ستة ولا داكشي اللي بغيتي نتايا. وبالنسبة لهذا الخط هذا، خليهم هادو ديرهم في groupe، ياك، جمعهم وخليهم الفوق باش يبقاو ديما ما يجيش التصويره فوق الخط، باش ما يجيش داكشي مخرب، فهمتي؟ الا كان الفوق، كما كتشوفوا راه جات التصويره فوق من هاد المربع هذا، فخصك ديما تخلي هاد الخطوط الفوق. وغادي تبقى غادي معاهم بحال هكا حتى غادي تكملهم كاملين. مبروك عليك، انت قديتي ال vision board ديالك. ديك الساعة كيمكن لك تخرجها تصويره، تمشي عند المصور وتعطيه التصويره دي PNG وغادي يخرج لك على شكل تصويره ودير لها كادر وتعلقها في بيتك. تبقى كل نهار ملي تنوض الصباح غادي تشوفها، وملي تنعس غادي تشوفها، تبقى ديما في بالك حتى العقل اللاواعي ديالك غيبقى عاقل على شنو هو الاهداف ديالك، انت علاش فايق اصلا الصباح، علاش خدام. فهاد ال vision board هذه الصراحة كتنفع ديال بصح، كتخليك تخدم وتعرف علاش خدام. وكما كنقول ديما، الا ما طبقتيش هادشي اللي في هذا الفيديو، هذا الفيديو ما عنده حتى معنى. خصك تنوض وتطبق هادشي اللي فهمتي واللي تعلمتي، وهذا ما كان.